نطرح لكم خبيزات اولا كميرات صغار هشاش بالفرماج. بالنسبه للكوتا الوليدات باش نحضروا هذا الخبز ديال الفرماج غادي نحتاجوا نص كيلو ديال الطحين فورس، معلقه كبيره ديال الخميره المعجونه ديال الخبز، معلقه صغيره ديال السنيده، غادي نحتاجوا شويه ديال الماء دافي، قبيصه ديال الملح، شويه ديال الابزار، وربع معلقه صغيره ديال الزبده تكون رطبه يعني واخده درجه الحراره ديال المطبخ، زلافه متوسطه ديال الفرماج احمر محكوك، وجوج د الفرماجات اما مربعين او مثلثين. واكيد باش ندهنوا هاد الخبيزات او هاد الكميرات الصغار غادي نحتاجوا يعني البيض، وغادي نخليو شويه من هذاك الفرماج احمر. فهادو هما المقادير. وغادي نعاود بالنسبه للخبز ديال الفرماج غادي نحتاجوا نص كيلو ديال الطحين فورس، معلقه كبيره ديال الخميره المعجونه ديال الخبز او الخميره الفوريه، معلقه صغيره ديال السنيده. هاد معلقه صغيره ديال السنيده غادي نهزوها وغادي ندوبوها في شويه ديال الماء دافي، قبيصه ديال الملح، غادي نحتاجو شويه ديال الابزار، كاس ديال الماء دافي تقريبا يكون كبير اللي غادي نعجنوا به هاد العجينه، 4 معالق صغيره ديال الزبده رطبه يعني واخده درجه الحراره ديال المطبخ، زلافه متوسطه ديال الفرماج احمر محكوك، جوج فرماجات مربعين اولا مثلثين حسب اللي متوفر. وقلنا باش ندهنوا هاد الخبيزات غادي نخلطوا اكيد البيض مع شويه ديال الخل مع شويه ديال الحليب، وكذلك غادي نحتاجوا شويه من هذاك الفرماج محكوك للتزيين. الطريقه سهله والمقادير قليله. فغادي ناخذوا بانيو صغير او لا قصريه صغيره وغادي نديروا فيها هذاك نص كيلو ديال الطحين فورس، غادي نديروا واحد الحفيره في الوسط كيف كنعجنوا بالطريقه العاديه، وغادي نديروا معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز المعجونه او الفوريه، غادي نضيفوا معلقه صغيره ديال السنيده. وقلنا معلقه صغيره السنيده ما غاديش نديروها مباشره فوق الطحين، وانما غادي ناخذ لك معلقه صغيره ديال السنيده وغادي ندوبوها في شويه ديال الماء. يعني بالنسبه للمقادير غادي نحتاجوا كاس كبير ديال الماء دافي، غادي نهزو منه واحد شويه وغادي نديروا فيه معلقه صغيره ديال السنيده وغادي تذوب. وهذاك الماء اللي خلطناه يعني بحال قلنا يعني واحد شويه ديال الماء مخلط مع معلقه صغيره ديال السنيده، كنخلطوا مزيان حتى كتذوب ديك السنيده في الماء دافي، ومن بعد كنضيفوها على الطحين وعلى معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز، ثم كنضيفوا شويه ديال الملح، نضيفوا كذلك شويه ديال الابزار، وكنبداو نضيفوا كذلك جوج فرماجات مربعين اولا مثلثين، نضيفوا 4 معالق صغيره ديال الزبده، وكنبقاو نضيفوا كاس كبير ديال الماء دافي وحنا كنعجنوا هذا العجين. ملي كيبدا يتعجن لينا هذا العجين وحنا كندلكو كناخذ ديك زلافه متوسطه ديال الفرماج حمر محكوك، كنهزو منها كميه معقوله وكنضيفوها على الخليط يعني كيكون محكوك. من الافضل اننا نحكوه في الحكاكه الرقيقه وكباش دغيا يتجمع لينا ودغيا يتخلط لينا مع العجينه، وكنبقاو نضيفوه حنا كندلكو حتى كيتخلط مزيان. فقلنا في قصريه اولا في واحد البانيو صغير غادي نخلطوا نص كيلو ديال الطحين فورس، غادي نديروا حفيره في الوسط، غادي نضيفوا معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز او الخميره الفوريه، غنضيفوا على الخليط معلقه صغيره ديال السكر سنيده مذوب بشويه ديال الماء، قبيصه ديال الملح، شويه ديال الابزار، غادي نضيفوا جوج فرماجات مربعين اولا مثلثين، 4 معالق صغيره ديال الزبده رطبه واخده درجه الحراره ديال المطبخ، ثم كنضيفوا كاس كبير ديال الماء دافي هو اللي غادي نجمعوا به العجين. يعني عندنا ميزان ناخذوا كاس كبير ديال الماء ونبقاو نضيفوه شويه بشويه حنا كنخلطوا حتى كتجمع لينا هاد العجين. يعني وكنبداو ندلكو حنا كنضيفو ديك زلافه متوسطه ديال الفرماج حمر، غادي نخليو كميه منها ونهزو منها واحد الكميه يعني حفنه يعني بيدينا، وغادي نبقاو نضيفوها. قلنا الفرماج حمر محكوك من الافضل اننا نحكوه في الحكاكه رقيقه، وكنبقاو نضيفوه على داك العجينه وحنا كنخلطو كندلكو وحنا كنضيفو حتى كنشوفوا ان داك الفرماج حمر محكوك في الحكاكه الرقيقه يعني تخلط مزيان مع العجينه ماشي يبقى في بلاصه وحده. ملي كنخلطو مزيان فكنحصل على العجينه صافي مجموعه مدلوكه، كنخليوها كترتاح واحد شويه، ثم مباشره يعني ملي كترتاح واحد 10 ولا 15 دقيقه راه يعني قسمين ولا ربع ساعه، من بعد كنعاودو ندلكوها مره اخرى نخرجوا منها الهواء وكنشكلوا منها اما كريسات صغيورين يعني مدورين او حريبلات هكا على شكل كوميرات. ضروري اننا بما انه هاد الخبيزات هكا الكوتي من الافضل ان نديرهم صغيورين، يعني ما نديروش خبيزات كبار وانما نديرهم خبيزات هكا متوسطين هكا قد القريشلات الكريسات او هكا كوميرات بتي بان كيف تيبغوا الوليدات، و يعني على شكل دي باغيت هكا الصغار. وكنستفوا
نصفوهم في لاطا ديال الفران مفرشه بورق سيلفوريزي يعني ورق الطهي، وكنغطيوهم نخليوهم يخمروا تقريبا واحد ربع ساعه ثلث ساعه. من بعد ملي كيخمروا كندهنوهم بالطريقه العاديه، بيضه او صفار بيضه مخلطه مع شويه ديال الخل او قطرات من الحامض ومع شويه ديال الحليب، وكنخلطوا مزيان هاد الخليط وكندهنوا به هاد الخبيزات، وكنعاودوا نرشوا بالفرماج حمر محكوك. فقلنا الثلث ديال الكميه ديال الفرماج حمر محكوك ديك الزلافه متوسطه كنهزو منها واحد حفنه كنعجنوا فيها العجينه، كتخلط باش كتجينا العجينه مالحه لانه هذا خبز بالفرماج. وملي كنخليوها العجينه ترتاح كان واحد ربع ساعه كندلكوها واحد شويه نخرجوا منها الهواء، وكنشكلوها على شكل كريسات مدورين او على شكل كوميلات بتي بان او دي باغيت صغار، وكنستفوهم في لاطه ديال الفران مفرشه بورق سيلفوريزي. ثم مباشره كنخليوهم يعني كيخمروا. ملي تيخمروا كندهنوهم بصفار بيضاء او بيضه كامله مع صفار بيضاء مع شويه ديال الحليب مع شويه ديال الخل او قطرات ديال الحامض، كل واحد كيفاش كيدهن هاد لي بريوش او هاد الخبيزات. كندهنوهم ملي كنخليوهم يرتاحوا يعني واحد شويه ضروري انهم يخمروا المره الثانيه تقريبا واحد ثلث ساعه. من بعد كنعاودوا نرشوا عليهم هذاك الفرماج ونعاودوا ندهنوهم. الا ما بغيناش نديروا هاد الطريقه راه ممكن انهم يخمروا المره الاولى وكندهنوهم وحنا كندهنوا باقي ما نشفش هذاك الشيء اللي دهنا به، كنرشوا بالفرماج يعني كنهزوا واحد شويه ديال الفرماج وكنبقاو نديروا فوق لي باغيت فوق الخبيزات، وكنعاودوا ندهنوا مزيان ونخليهم ينغطيو ونخليهم يخمروا. ومن بعد كنشعلوا الفران الطريقه العاديه. ضروري اننا نشعلوا الفران من قبل ونشعلوا عليه غير لتحت ماشي الفوق باش ما يتحرقش داك الفرماج اللي زدنا من الفوق، لانه غادي يطيب لينا داك الفرماج وغادي يبدا يتحرق ويتقرمل وهذوك الخبيزات مازال ما طابوش. فضروري اننا نديروا اللاطه يعني في التحت بالطريقه العاديه ونخليو الخبز هاد لي باغيت يطيبوا بطريقه عاديه شاعلين الفران غير من التحت. ملي كيطيبوا عاد ممكن اننا نشعلوا عليهم من الفوق باش كيطيبوا كيتحمروا في نفس الوقت كيجيو هشاش بالنسبه للكوتي الوليدات. وممكن اننا نحلوهم ونعمروهم يعني باللي بغينا يعني كيجي ولدات بالنسبه للوليدات. نتمنى تجربوا هذا الاقتراح ديال الخبيزات بالفرماج وبالصحه والراحه. ودابا انا لمولاتي عمري لك شي براد اتاي 4011 الحقيقي وتذوق مع راسك شهيوت اليوم. اتاي 4011 الحقيقي هو اتاي السبع وبوحدو السبع. اتاي 4011 الحقيقي قدم لكم شهيوت اليوم مع لاله مولاتي.